السلام عليكم خوتي، j'espère راكم bien. اللي خصها فيزا تركيا، قلت لكم يجي عندي الانستغرام، نخدم له traitement de dossier، télex، réservation d'hôtel و formulaire صاحبي. ونزيد نقول لك شا تزيد في ال dossier على حساب انت شا تخدم صاحبي. sinon الا ماكش تخدم نعطيك des solutions اللي بيهم اللي تزيدهم في ال dossier، راك فاهمني ولا لا؟ مرحبا بكم خوتي عندي في الانستغرام، ونبعث لك le dossier تاعك، télex و réservation d'hôtel confirmé 100% وال formulaire معمر بدقة واحترافيه، نبعثهم لك صاحبي في الواتساب، تامبريميهم وتزيدهم في ال dossier صاحبي، ترفد الفيزا تاعك officielle. en plus de ça نزيد نمد لك ال numéro téléphone ونقول لك كي دير باش تحجز الموعد تاعك صاحبي. au même temps نعطيك l'adresse Maps تاع ال centre اللي قريب ليك على حسب الولاية تاعك، اللي تروح تدفع فيه صاحبي le dossier تاعك pour le visa de la Turquie. مرحبا بكم خوتي، وغادي نعطيكم معلومة واحدة اخرى. la prise en charge خوتي عندها شروط، ماشي غير واحد يدير la prise en charge. la prise en charge لازم واحد يكون صغير، يكون يقرا شيره، هادو ينجمو يديروا prise en charge. ماشي عندك 32 عام صاحبي تروح دير prise en charge على بوك، هنا تديرو فيه صاحبي. prise en charge فيه شروط، لازم ما تفوتش 25 صاحبي ولا تكون تقرا. الا تفوت 25 تكون تقرا، تكون étudiant صاحبي، وباينه تزيد la carte d'étudiant تاعك ولا certificat scolarité في ال dossier فيزا تاعك صاحبي. en plus de ça اللي ماشي خدام واللي فايت l'âge 25 ما ديش prise en charge، دير registre commerce تاع التجارة الالكترونية صاحبي. شو ننصحك من بعد عاود bloquer، كي ترفد الفيزا تاعك عاود bloquer صاحبي. مرحبا بكم خوتي، المعلومات كاع نمدهم لكم، نفهمكم في كل شيء، ندير لكم ال dossier de A à Z، تم دير والو صاحبي، تاع عليك غير تروح تدفع ال dossier تاعك صاحبي. كاع هذا ب un prix symbolique، سعر رمزي، ماشي كيما تاع les agences 800,000 و 700,000 على باليش. c'est bon خوتي، مرحبا بكم كاع عندي في الانستغرام. خويا كي تعول لا يجي عندي، اللي راه معول وراه باغي يجي تركيا يجي عندي، مرحبا بك. كي توصل لهنا تركيا ثاني صاحبي، تخصك كرا راني لهنايا، تخصك خدمة راني لهنايا، ويخصك خطاف اللي باغي يحرق خاصك خطاف راني لهنا يا صاحبي. سما ما يخصك والو لهنا في تركيا صاحبي. هذه spécial الناس اللي خدموا عندي ال dossier، باش نكونوا متفاهمين خاوتي. اللي خدم عندي ال dossier، اي حاجة من بعد تخصه راني لهنا يا صاحبي. والسلام عليكم خوتي.